بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا أصحاب الجنة هم الفائزون. لو القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. سبحان الله. خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم هو الله
والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون
फमा युकज़्ज़िबुक बअदु बिद्दीन अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ये थे कारी मुनीर हुसैन रिजवी साहब, जो आप सब के सामने तिलावत करीम की तिलावत करने का शर्फ हासिल कर रहे थे। मैं मुख्तसर हमद बारी ताला